ايه القهوه بتاعت زمان دي؟ انا بجرب عليك كل حاجه جديده. احنا نفسنا نوصل للليفل دوت. ما بعملش كده. عمري ما هنساها. انا راجل باخد طازه. لا انا هاخد الطازه. انت عايز تديني البايت؟ يا جماعه ايه الريحه الحلوه دي؟ تحفه. ايه ده؟ بيتكلم عني يا جماعه. شكرا. انا معاك في البيت ومعاك في الشغل. اطلب الاوردر النهارده، هتيجي تشرب القهوه بكره. يعني مفيش كحوليات وكده، حلال حلال والله. كافي شوب. هات الازازه واقعد لعبني. هو انا مش فاهم اللي انا بشربه، بس هو مستفزني وعاجبني. جاي تحقق احلامك هنا. قول له والله دي قهوه. ايه اللي لا اما انا راجل عكاك. العلاقه احنا ظبطناها، فالباريستا مبسوط والعاملين مبسوط. بودكاست معرفة. النهاردة أنا هغير المج بتاعي بمج النهاردة تاني خالص. في قهوة مش أي حد يقدر يشربها، وفي قهوة مش أي حد يقدر يعملها. أنا النهاردة بتكلم مع أصحاب المزاج العالي اللي ما يقدروش يبدأوا يومهم من غير فنجان قهوة يعدل المزاج، من غير النهاردة ما يكون عندهم القهوة المخصوصة بتاعتهم. وعلشان نتكلم بقى عن الناس اللي بتحب المزاج العالي، لازم نجيب الناس اللي بتعمل الحاجة اللي فيها المزاج العالي. ناس بقى بدأت مشروع بشوية شغف صغيرين كده، كبروا لغاية ما خلوه بيليز كوفي. بيليز كوفي ده بقى ترند في بورسعيد، حاجة كده من اللي الناس ما تقدرش تستغنى عنها من الآخر. النهاردة معانا مستر أحمد ومستر بلال، هنتكلم معهم عن بيليز كوفي ويعني إيه الحبشتكنات بتاعة القهوة واللي الناس في مصر كلها هتتكلم عنها. يلا بينا. ازيك يا مستر؟ اشكرك جدا على المقدمه الجميله دي. يعني كبيره بصراحه علينا، وانا مبسوط ان انا معاك النهارده انا واحمد. احنا مبسوطين لان انتوا شباب بادئين الموضوع من بدري وبتحبوا تعملوا الحاجة، مش زي ما الناس كلها بتفتح وخلاص. لا، احنا عايزين نعمل حاجة فيها من الاخر ابتكار، فيها حاجة تفيد الناس، فيها حاجة تفيد مزاج الناس. انتوا عارفين ان الشعب المصري بيحب المزاج ويحب الحاجة اللي تتعمل صح، وحاجة ليها يعني ايه سبيشاليتي زي ما احنا بنقول. من البداية كده عايز اعرف انتوا البراند بتاعنا ده بقاله قد ايه وبدأ ازاي؟ بيليز كوفي بقاله سنتين، بس احنا بقالنا 5 سنين اهو في مجال القهوه. ابتدت الموضوع معايا في البيت، كنت انا اعرف عن القهوه بس ان انا لما اشم ريحه القهوه، ايه يا جماعه ايه الريحه الحلوه دي؟ تحفه. ايه ده؟ انت بتحس ان انت كده بقيت في مزاج حلو. طب انا عايز اشرب بقى المشروب اللي ريحته تحفه ده، اللي بيخلي الناس مبسوطه. فاجي اشرب القهوه الاقيها ايه؟ مره. لا ده انا محتاج ايه؟ ازود سكر عليه. قلت ايه؟ طب ما اجرب بقى يعني في اماكن تانية. طبعا اول لما حد عملها لي كان في بيت خالتي مثلا، فعملت لي دي القهوه، فعرفتها من هنا. فبنزل بقى للشارع اكتشف ايه القهوه بقى، وهل في اماكن تانية وهل في طرق تانية وكده. لا نفس القصه. ليه يا جماعه كلكم مقلدين بعض كده؟ مفيش حد ناوي يعمل اي حاجه كده؟ طعمها مر، تحس عايز تزود سكر لو اكتر، زودت سكر اصلا طعم بيروح. قلت اكيد في حاجه غلط. هل القهوه طعمها مر وريحتها كده لذيذه وكانها مسكره ولا؟ فابتديت بقى ان انا ادور في القهوه واشوف اماكن. ابتديت بالبنانين زي ما بيقولوا، مطحن البن. انزل اساله ايه احسن قهوه، ايه اغلى قهوه عندك، برضو اخدها واطلع البيت المعمل بتاعي بالكنكه البسيطه واجرب. برضو الاقي ايه؟ مراره وحاجات صعبه جدا. فابتديت ان انا اسرش على النت، الاقي في ناس كتير، جمهور ملايين من الناس عاشقه للقهوه، تقول لك لا ده السكر على القهوه محرم. ده عايزها ايه يعني؟ يلحس طعم ان انت تحط سكر فتبوظ طعم القهوه، لان كده اتغيرت طعمها، فحرام ان انت تحط سكر اصلا. فاللي بيقولوا ايه اللي هو الجديد او اللي ما بيفهمش في القهوه هو اللي بيحط سكر. الصح ان انت ايه؟ تبقى ساد. طب يا جماعه مش قادر احنا نفسنا نوصل للليفل دوت. هو نفسك توصل بالظبط. فابتديت ان انا في مصر كلها اجرب من هنا ومن هنا. ارجع عرفت ان في انواع وجودات من القهوه، وفي خلط وفي تعويذات بتشوفها على التيك توك وكده. حط مش عارف حبشي على هند، انا مش عارف. ابتديت اغوص واشوف الانواع والتدرجات، فعرفت ان في ايه زي الفرز، فرز اول وفرز تاني، فرز 20. وفي بقى ان انا ممكن اخد فرز 20 على فرز اول على فرز تاني واقسمهم نسب واعمل بيهم خلطه. طب انا عايز التجربه تبقى نثبت عامل، فثبت عامل وابتديت ان انا اشوف المصادر اللي بيجي منها القهوه للبنان. قبل البسله ولا بعد البسله؟ لا قبل البسله بكتير. كان اللعب في ايه؟ ان انا اجيب
فرز اقل بكتير واسند معاه 70-30، اجيب حاجه فرز الكوست بتاعها عالي مثلا 70%، فرز وحش جدا كوستها رخيص جدا، مع 30% حاجه ايه بريميوم شويه توزن الدنيا توزن الليله بالظبط. لكن ما كانش فيه غش بقى، انها اضافات غريبه غير صحيه، ما كانش لسه فيه الحوار ده. ابتديت ارجع البيت اجرب، ثبتنا بقى العامل اللي هو القهوه نفسها، بدون بجرب بقى ايه من غير سكر، تمام رو اوف، ده انا قادر استوعبها، قادر ان انا مستصاغب من غير مرارة شديدة بقى وكده. ما فيهاش الخبطه ولا فيها حاجه مزعجه ولا فيها ما بعملش كده. ايوه، ولا الافتر تيست اللي تبقى عايز تشرب ميه، لا ده اخيرا ريحتها نفس طعمها اللي انا بمشي ادور عليها. ريحه كده انت بتشمها عارف انت تتبسط. وعلى فكره هي علميا بتدي كيميكالز للمخ ان انت بتحس ان انت اتبسطت وفي حاله مزاجيه حلوه قبل ما تشرب. ما بالك بقى طبعا احنا عايزين نشرب طعمها تحفه، مفيش الكلام ده، مفيش المراره، مفيش الكلام. ابتديت بقى العب في المعيار نفسه، ان انا اظبط الميه مع الوقت بتاع التسويه لغايه ما وصلت لكوبايه عمري ما هنساها. قلت ايه بلاش انا هجرب بقى على مين؟ اخويا. ابتديت على اخويا، ما كانش يعرف حاجه عن القهوه خالص. انت بهدلت الغلبان معاك فار تجارب. تعالى دو، ما عملش، ما اتخبطش كده وقال ايه ده، لا دي محتاجه سكر، دي مر قوي. ابتدى يشرب، دي حلوه، وانا قايل له ايه دي عليها سكر زياده، مظبوط هي قلت تحفه. بعد ما قلت له على الفكره دي ايه، دي ساده وعجبته، لا ده انا عايز واحده بقى كمان، اعمل لي واحده بقى كمان. اول واحد ابروف. تمام. اللي بعده والدتي جالها في وقت من الاوقات بعيدا عنك يعني مرض خبيث السكر من الدرجه الثانيه، فهي كانت بتحب القهوه وعاشقه القهوه وبتحط عليها سكر. فقصه ان السكر يجي يقول لها خلاص ما عادش فيه، فهي هتشربها غصب عنها، لا مش هترضى تكملها اصلا، مش هتقدر. ده كان الاختبار الاصعب. فعملت لها الكوبايه الخطيره بالمعيار اللي انا وصلت له، قلت لها يلا دي القهوه ايه، عملت لك مظبوط زي ما انت بتحبيها، او مانو بتحبها، مانو فوق المانو ده فوق المظبوط بربع معلقه. فشربت تحفه، دي مظبوطه قوي. بتقول لي ايه حاجه كده رنت في دماغي، القهوه دي زي القهوه بتاعت زمان. ايه القهوه بتاعت زمان دي؟ رنت معايا، اتاري القهوه كلها اللي موجوده في الدنيا دي مش بتاعت زمان، ده هم كانوا بيدوقوا حاجه مش موجوده دلوقتي. ايه القهوه بتاعت زمان دي؟ ما انا عايز اعرفها. فقعدت هي ما هتوصفها لي ازاي، تقول لي ايه القهوه بتاعت، قالت لي هي دي بالظبط اللي احنا كنا بنشربها. احكي لك عليها بقى. زمان يعني اللي احنا بنشربها دي دلوقتي يا ماما مش، لا انت ما شربتش قهوه. اول ايه تجربتين، قلت بس قعدت كده مع نفسي، قلت انا لازم اطلع الايه الكوبايه القهوه دي لناس اكتر. ده اكيد في ده في ملايين زي بقى، كم واحد بقى بيعاني المعاناه، كم واحد اصلا فاكر ان القهوه مره وما عادش، ما قال لك لا دي مش مزاج انا اشرب شاي. ايه يا عم المراره والحاجات اللي احنا ايه ده ليه؟ انا خليني في الشاي حلو قوي، اخد بالك، او عصير فريش. شكرا. بتكلم عني بيتكلم عني يا جماعه. شكرا. لا انت قريب قوي هتشرب قهوه على ايدك. ما غالبا قلت له هناك وانا بصوره هناك. فابتديت بقى ايه ان انا قلت لا انا لازم اطلع الموضوع ده للنور واوفر للناس اللي عندها مشكله. وكمان بقى مشكله هنا ايه اللي هي زي والدتي، كم حد نفسه يشرب القهوه كتير والمفروض يقلل السكر بتاعه، شوف هتفرق كتير ازاي. كم مريض سكر، كم رياضي هنساعدهم، ويشربها وهو مش متضايق وغصب عنه، يشربها وهو مستمتع، علشان دي اصلا مزاج. بالظبط. فاكتشفت ان الجوده بتاعت القهوه وكمان المعيار بتاعك تطلع السكريه الطبيعيه اللي في القهوه، اللي هو مش ما هي ما فيهاش مراره بس، لا ده فيه حاجه تانية. فما تحتاجش تحط السم الابيض زي ما بيقولوا الانجليز، بيقولوا على الملح والسكر السم الابيض. طبعا اللي ما عندوش سكر ممكن يجيله هو مش حاسس تراكمات السكر، يكون ما بيعملش تشيك، فمره واحده بيقعد بيشرب كام قهوه في اليوم، اضربهم في 360 يوم. ولو اكتر من فنجان في اليوم او اكتر من مره قصه تانية خالص، ده انت بتضرب في مره. مظبوط. وممكن وانت مش عايز يعني شغال ضايقت مش عارف ايه الكلام ده، حد عزم عليك ما خدتش بالك، منسوب السكر يعلى، دخلت انت ايه جالك سكه تانية خالص. ومرض خبيث، مرض وحش جدا، ومصر فيها نسبة كبيرة. فيعني احنا ادركت ان انا مش بحل لحد على مشكلة عادية اللي هو قهوة مرة، لا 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 اكتر من كده، ان حد محروم من حاجة ويبقى مستمتع بيها، حوار
كبير. دخلت ازاي بقى انك تعمل المكان نفسه او البراند نفسه؟ انت بدأت بقى انك تعمل لنفسك كيان عشان تقدر تطلع من خلاله للناس. كنت انا الاول بسال، بدخل على الكوميونيتيز، هل يا جماعه في حد بيعاني من الكلام ده؟ اكتشفت الناس فعلا ملاحظه ان القهوه دي يعني في جودات وفي حاجات مش موجوده في مصر والكلام ده. ابتديت بقى ايه، على قرايبي على اصحابي يجربوا يقولوا لي بس احنا عايزين ايه بقى، في ايه التست ده استقبال الفاتحين. لا احنا عايزين نشتري منك القهوه دي، العملاء موجودين قبل ما افتح، احنا عايزين من القهوه دي بكام؟ طب الربع هبيع الربع بكذا، احنا موافقين، هات لنا من القهوه دي. في اعتماد. اول لما جالي فرصه لقيت مكان، قلت بس المكان ده انا شايفه عامل كذا، بالشجر عامل كذا، بالخشب عامل كذا، بصوت الميوزك عامل كذا، الشعور بتاعك عامل كذا، الباريستا شكله عامل كذا، بالقهوه اللي هي عامله كذا. سبحان الله بالصدفه البحته، انا كنت بدور بقالي كتير، بقالي شهور، مره واحده لقيت ايه، صاحبي اعرفه بينقل، فبيقول لي والله احنا عايزين مكان اكبر وكده، علشان المكان ده ما عادش يعني يسعنا دلوقتي، ربنا يكرمه يعني. فقلت ايه، انا هاخده، انا عارفه وهاخده، شفته يعني، شفت الفيجن كده في دماغي، خلاص انا هعملها بكل حاجه بجد. انا راسم كل حاجه في دماغي، كتبتها سكتشن كده على ورقه. ابتديت اخد بقى اول واحد جربت عليه اخويا، انا بجرب عليك كل حاجه جديده. قلت له احنا هنعمل كذا. ابتدينا ايه في المعمل بتاعنا، احنا قعدنا 4 شهور بندفع ايجار. ايه اللي بيحصل جوه المحل؟ مقفول بس في معمل جوه شغال كل يوم ساعات، وبيدخل ناس كده، بنفتح الباب ندخلهم ونقفل عليهم يجربوا، نقول لهم بقى لسه ده هيطلع للنور، ايه رايكم؟ شوف بقى النتائج كانت مرعبه. قاعدين 4 شهور بندفع ايجار، خلاص احنا بقى هنموت بقى، احنا لازم ما ابتديناش. كل ما بندخل في حلقه بيبقى في حلقه اوسع، لان احنا كنا قاعدين نعمل ايه، بنجرب وبندرس، واخدين كورسز من اجانب بالدولار دافعينها، قاعدين نجرب، ناخد النظر ونطبق عملي. ادور على مكنه الاسبريسو، لفيت مصر كلها عشان اشوف اليد الاولى واعرف المكنه اصلا شغاله ازاي. انت مش جايب مكنه وتشوف ازاي وكتالوج وحكايه وخلاص. لا انا هعرف شغاله ازاي وصيانتها عامله ازاي، وايه اللي انا محتاجها، وايه احسن بادجت تجيب لي احسن مكنه موجوده في السوق. انا عايز اطلع حاجه اكسبشنال ما حصلتش قبل كده، انت ما دقتهاش قبل كده. فالمهم واحنا بنجرب كانت النتائج مبهره قوي، وبتودينا لسكك اكبر، لغايه اما وصلنا لايه، سمعنا حاجه كانت لسه بتضرب بره في اوروبا ولسه بتلمس على الخليج في دبي، اسمها القهوه المختصه. ايه القهوه المختصه ديت؟ باختصار شديد، دي قهوه اخده سكور من منظمه القهوه المختصه ACCA، ان المحصول ده عدى 80% بناء عن عيوب ومواصفات معينه كده، شيت بيعدي عليه نسبه العيوب قد ايه، مش عارف ايه. لو اخدت عدى 80% مبروك بقى ايه، محصول مختص. اقل من 80% تجاري. طبعا بعد ال 80% بيتباع برقم ايه، اعلى. التجاري ده بيروح بقى لمين؟ كوستا، ستاربكس. يعني ده حاجه جامده اساسا يعني. بالظبط، خلاص العالم اتقسم، خلاص احنا حبوب اهو، اسمها حبوب مختص. ففي ادوات هي موجوده بس الناس ما تعرفهاش او ما بتستخدمهاش، عارفه بس المكنه بتاعه الاسبريسو بس الادوات الباقيه ديت كل واحده فيهم بتحاول تبرز النكهات وقوام، وبتختلف بقى القوام بتاع القهوه على كل اداه. في حاجات بتبرز الايحاءات قوي، دي بتقللها قوي، القوام بيبقى ناعم شبه الشاي، تقيل شويه شبه الشاي المركز، ممكن اتقل كمان. في كل اداه ليها ايه القوام بتاعها ودرجه بروزها في الايحاءات اللي هتظهر من القهوه دي. طب ايه الايحاءات دي؟ اكتشفوا ان القهوه العاليه الجوده فيها، لما احنا هي القهوه يعتبر فاكهه ثمره، في اللي نضج بقى احمر، وفي اللي بقى لونه اصفر، وفي اللي هو اخضر ومدي على اصفر. طب لو انا دوقتك دي ودي ودي زي المانجا بالظبط، مش في الخضر تبقى ايه، لزعه صح، فيها سكريه. لا تبقى لسه مش. طب لو صفرة شويه، يعني شويه اخد على من ده على ده. زاد شويه. طب بقى لو مستويه بقى بالظبط نفس القصه. فيقول لك ايه، لو هي خضراء قفلها وخليها شويه لغايه لما تنضج، او تاخدها من على الشجره اكتملت. نفس القصه، القهوه اصلا كرزه وجواها الحبايه بتاعت فاحنا لو اخدنا الاحمر بس، فالسكريه فيه اكتملت، وكل الحاجات ايه اكتملت فيه كزيوت ومركبات وكل حاجه. هناخدهم ونحمصهم
بطريقه ما تحرقش السكريات دي وتحافظ على الايه الحاجات اللي جوه لغايه لما توصل لنا ونطحنها فريش باي اوردر، مش نطحن ونخزن ونقفل وعين وعبي زي ما بتلاقي مثلا في السوبر ماركت وكده تلاقي البن مطحون اوريدي جاهز يعني. طبعا بقى بيقعد كتير على ما الشحن والنقل ويسافر من بلد وبعدين ساعات بيتحط برضو جنب حاجات ممكن زي ما بيقولوا الريحه تكرف على القهوه او على الحاجه، فتحس ان انت اخر شارب حاجه تانية خالص. وعايز اقول لك كمان برضو على حاجه اكتشفناها بخصوص يعني الحته ديت، ان انت لما تجيب مثلا البن التجاري والبن المختص وتحطهم جنب بعض وتفتحه، افتح الكيس واركنه على جنب مثلا عندك في البيت لمده اسبوعين. اول 3 ايام هتشم ريحه حلوه للاثنين، عشان المختص ده ريحته فواحه اكتر مثلا. لا تعال نقول ان الاثنين ريحتهم حلوه، بس ده طعمه مثلا وحش وده طعمه حلو. احنا بنتكلم دلوقتي على ريحه وطعم كمان. فعدي ال3 ايام اسبوع هتحس وهتاخد بالك من الموضوع دوت. القهوه التجاري هتلاقي الريحه راحت رطبت والطعم ما بقاش قوي زي ما انت مثلا عملت كوبايه قهوه في الاول في بدايه ال3 ايام اللي في الاول. ده اول حاجه. تاني حاجه القهوه المختصه عشان جودتها عاليه فقادره تستحمل. طبعا مش بنصح طبعا ان انت تحطها في وهي مكشوفه، بس احنا بنعمل تجربه. الجوده بتاسست بتساعد ممكن 3 شهور 3 شهور والريحه تحفه طعم تحفه ولا اي حاجه، على عكس قهوه التجاري تقول لك ده رطبت وخلاص. لذلك هو حتى بلال بيتكلم عن ان الموضوع ايه يعني المختصه دي حاجه وصلت لدرجه مش يعني التجاري دي مش هتوصل لها اصلا. ولو قافلها كأننا بنعتقها، كل لما تقفلها وسايبها شهر شهرين 6 شهور تفتح تلاقيها نفس واحلى كمان احلى يعني بتحتفظ بخصائصها اكتر. لا بيحصل حاجه اسمها ديجاز، دي الغازات اللي موجوده في القهوه اصلا بعد ما تحمص دي قهوه بتقعد تطلع. الغازات دي مش صح ان انت تاخد القهوه تحمصها وتطحنها، تاخد فنجان وحش جدا. ليه ما استريحتش؟ ما خدتش براحه. يعني مش تحمص وتطحن على طول وتشرب، لا احنا المفروض نقعد فتره 14 يوم 17 يوم اسبوعين يعني. الناس بتبقى عايزه تطحن وتاخد على طول. انا راجل باخد الطازه، انا هاخد الطازه. انت عايز تديني البايت تشغلني بالظبط هدمت كل القصه دي. فابتدينا لقينا حاجه اسمها الكولد برو تاور او اللي هو البرج بتاع التقطير. دي طريقه من طرق استخلاص القهوه، بتقعد من 12 ل 24 ساعه في البرج ده. البرج ده متقسم 3 اجزاء. اول جزء بنحط فيه زي بلوره كده فيها ميه ساقعه مفلتره وتلج، وفي من البلوره دي طالع منها زي فالف بنتحكم فيه بالنقط اللي هتنزل من الميه فوق. تاني مرحله بنطحن البن طحنه خشنه نسميها سوبر كورس، ونقوم حاطينها في المرحله ديت تحتها فلتر وفوق البن فلتر. فكده هنقوم فاتحين فينزل النقطه دي تنزل على فلتر مسامه رقيقه جدا، تقوم نازله على البن تنزل على الفلتر تقوم نازله نقطه. بنحسبها كده في معادله في الثانيه الواحده. مجمل تكون تقعد تنقط كده لغايه عدد ساعات معين، يعني مثلا نعملها النهارده تخلص بكره. اطلب الاوردر النهارده هتيجي تشرب القهوه بكره. دور مثلا 1.5 لتر فهو خلص. فانت لو يعني خلصنا الكميه مش هنقدر نستنى بقى، لازم نستنى احجز بقى بالحجز. فقلنا احنا هنبتدي بالتاور ده. شحنا بقى وقلنا هنجيب التاور ده وهنبدا بيه ونطلعه للناس. كان لازم بقى اللي كان لازم له قهوه بقى مختصه تحفه. يعني جايب كل التاور ده 24 ساعه ده لحمه بريسكت اللي انتوا بتعملوه. فانت قاعد ده كله في الاخر مش عايز تجيب لي الحاجه القهوه اللي هي. فهم اصلا اكتشفوا بقى ان في ايحاءات بدات تطلع من القهوه طبيعيه، ايحاءات طبيعيه. في كيميكالز موجوده في الفواكه زي مثلا ما اقول لك الفراوله بتاعت توصفها بايه؟ حلوه مسكره. طب لو قلت لك التوت الاحمر هتقول لي ده حلو ومزز. القهوه قلنا اللي هي كرزه فاكهه، لو عملنا لها استخلاص مظبوط على اداه مظبوطه بالجوده بتاعه القهوه اللي هي المختصه يطلع لينا ايحاءات شبه اللي انا بقى شبه الفراوله. فانا اقول لك دي فيها مسكره في نفس الوقت فيها حمضيه، دي شبه الفراوله. طب والله مسكره بس وثابته الفراوله العاديه بتاعتنا. طب والله عامله زي الاناناس مثلا اللي هو مسكر بس وهادي، فاوصفها ان هي الايحاء ده بالاناناس. في ريحه شبه ريحه الورود، نفس المركب ده عقلك بيبقى فاكره من حاجه تانية دقه، فبيلاقيها في القهوه دي. بدا النوتس دي بقى لما تتحضر صح بالقهوه الصح تبدا تظهر وتتحمص صح. شايف بقى البروسيس من اول الزرعه لغايه الكوبايه. فنبص على العبوه دلوقتي اللي هي بتاعت القهوه المختصه، يلاقي مكتوب فراوله، دارك شوكليت، ميلك شوكليت، مكسرات. كل ده حاجات
لو انت حضرتها صح من القهوه ديت، الراجل اللي حمص واللي عمل زي حاجه اسمها كابينج، بيعمل تيستنج للقهوه، يبدا يكتب ايه ده، متذوق معتمد من قهوه الايه، من جمعيه القهوه المختص، معتمد بيعرف يدوق الكلام ده اللي في القهوه. يعني انت اصلا الحاجات دي ما يدوق. بيضافش عليها حاجه اصلا من لا دي طبيعيه، عشان يوصلني لكده؟ لا، ده انت الناس فاكرة كده. بتطلع منها ده. بس فانا لما تقول لي قهوه مختصه بطعم كذا، فانا مش محطوط عليها عين جمل، لا، ما هي بيجيب نوتس، ايحاءات، نوتات تيجي في الاخر خالص. ده الموضوع طلع فيه حاجات كبيره، يعني مش بالظبط. موضوع تجربه حسيه. يعني مش بس مجرد ما انا يا النبي هات لي كوبايه قهوه، اخد لا، انا لا، لا. كوبايه القهوه كده يا جماعه بيليس كوفي عامل لي قهوه، لا، لا. قام شاربها وماشي. لا لا لا، الموضوع كبير. وكل ما تهدى كل ما يظهر طعم اكتر، ودرجه الحراره كمان بتفرق، طلع نوتات وتقلل نوتات، زود لك الحمضيه اللي في القهوه، لو هي مثلا الحمضيه 30%، ممكن بدرجه الحراره ازودها اللي هي 70%. انت واحد ما بتحبش الحمضيه، فتشرب مثلا قهوه فيها زي دارك شوكليت، قهوه دارك شوكليت ايه، سكرها قليل وفيها مراره، في طعم مثلا بيبقى على اللسان مالح وحلو، ده طعم موجود. تبدا بقى الرحله ازاي، دوق قهوه دارك شوكليت، بعد كده ادوق قهوه مختصه فيها فواكه وايه وحاجات حامضيه وحاجات استوائيه، وتبدا بقى تشوف الفرق، وعقلك يميز الفرق بين الاتنين دول، منها تعرف ذوقك. فابتدي بقى ايه، انا بحب الحاجات الحمضيه، انا بحب المزازه، بحب الحاجه لا تبقى مره وحلوه، بحبها مره بس. ده كده رحله وبتكتشف ذوقك واللي انت بتحبه، علشان في ناس تيجي تجرب تسمع عن قهوه مختص وتيجي تجرب، بس مثلا لسه ما عرفش يشرح له، او هو مش عنده الخبره الكافيه هو كشخص، يعني ان هو يعرف ذوقه ايه او يختار ايه، فيروح يجرب قهوه مختصه ونوتس وايحاءات وفراوله. فين الكلام ده؟ طعمها قهوه، لا ما هي مش من اول مره برضه، يعني انت مش هتسبق الخطوات كلها، تدريجي. لازم تجرب هنا وتجرب هنا وتجرب في مكان مختلف ومزارع مختلفة. الناس كده برضو فاكرة ان البرازيلي كله برازيل، لا ده في مليون مزرعة في البرازيل، والمزرعة الواحدة بتطلع كذا فرز، كذا نوع وكذا فرزه فممكن من مزرعة واحدة من هكتار معين اطلع نوتات مختلفة عن النوتات دي. طب انا عايز اعرف، احنا الموضوع طلع كبير قوي بالظبط، وانتوا اكتشفتوا حاجات كتير. طب الناس لما انتوا نزلتوا وبدأت الناس تدوق، انتوا بدأتوا تشوفوا ردود افعال. احنا برضو الناس بتحب تتذوق، والناس عندنا هنا بتحب الكافيهات وتحب المطاعم والكافيهات دي احنا اساسي موجودة في مصر كلها، والمصريين بيحبوا. انا بالنسبة لي هروح اشرب قهوة، هروح اعمل كذا. النهاردة لما بدأت انت تعمل ده، اصل ده جديد. انا بالنسبة لي ده واحد مثلا بشرب قهوة فدخلت مكان لقيتك بتقول لي الكلام ده، الناس استقبلت الكلام ده ازاي؟ يعني التاور اللي احنا جبناه ده كان بالنسبه لهم حاجه نازله من الفضاء. ده ايه ده ايه الجهاز ده اللي بيعمل ويعني ايه قهوه بتقعد من 12 ل 24 ساعه. الحته دي مهمه، يعني ايه الناس استقبلت ازاي ان انا اطلبها واشربها بكره؟ بالظبط. ازاي انت ايه بتتنك عليا يعني، ولا هي المكنه دي هتشتغلنا؟ ده نعمل بقى زي اللي يدخل لنا نعمل له تيستات كده صغيره يدوق، فيقول لنا دي مش قهوه. واحنا برضو كنا عاملين بقى ايه مجهود كبير، جايبين اورجن فيه زي الايه العنب الاحمر مع فواكه حمراء، فتحس ان هي دخلت ايه شبه التعتيق بتاع الواين والكلام ده، بس هي قهوه يعني ما فيش كحوليات وكده، حلال حلال والله، كافي شوب. النوتات دي هي كمان الكولد برو دي بتتقدم ساقعه مع تلج، يعني ما ينفعش تبقى سخنه لان تحضير عبارد، فتتقدم عبارد. فجايبين يعني ايه حاجات الكوبايات بتاعتها كده زي الايه الكحول فهو فاكر وما دقش دي حاجه حرام ولا ايه؟ قول له والله دي قهوه، يقول لنا ما انا اول مره الجايه بالظبط، كل ما انت اكيد هتقولوا عليها قهوه. كنا عاملينها كمان في ديسبنسر كده ازازه ومش عارف فيها زي جذع شجره، ما انت مهيئها له قوي يا عم ما انت طبيعي انه خايف. جايبين عارف حاجه اسمها الخرطوشه، بيسموها خرطوشه، اللي هي زمان بيحطوا فيها الكحول او النبيذ او كده، بس ازاز عشان انت ايه تاخدها تسقعها في البيت، وهات الازازه وهو تلعبني ايوه والدورة. لا دي مش قهوه، عمري ما دوت الطعم ده قبل كده. وبعدين في ناس اللي هي مش مهتم بس فضول عايزه تجرب، عارف ايه الانطباع يقول لي ايه، هو انا مش فاهم اللي انا بشربه بس هو مستفزني وعاجبني فعايز تاني. مش عارف ترد عليه، ده حاجه حلوه ولا حاجه وحشه؟ بالظبط، مبسوط ما دقش لسانه، ما بدأش حاجه كده قبل كده. الموضوع كان ترندي جدا، وكان بقى ايه اي حد يقول لك ايه نجيب الازايز ويقول لك ايه دي كولد برو، طبعا لازم يبقى عندك الجهاز ده ولازم
كانت ترند، يعني احنا فتحنا ترند لدرجه ان احنا كنا محتاجين نجيب كذا تاور علشان نغطي الطلب. الناس كانت تيجي تحجز من قبلها، ممكن حد يجي كان بيوصل ان هو ياخد 3 ازايز 4 ازايز، ياخد نص الباتش وهي لتر ونص كلها على بعضها. فانت تيجي بكره ما تلاقيش، اقول لك والله في حد قبليك اخد الايه اخر كميه كلها. انا عايز اقول لك كمان ان الكافيين بتاعها عادي، دي القهوه المختص بتكون 100% في ارابيكا طبعا عشان التأثير برضو بتاعها لما العميل بيشربها بيتبسط. طب دي بتقعد كام يوم يعني ممكن؟ لا يعني مثلا احنا حضرناها الساعه 9 تخلص. لا مش التحضير، لو انا اشتريتها منك وخليتها معايا يوم يومين بالظبط كتير. كل الموضوعات طبعا بتتغير، يعني بتتغير مع الهواء مع الهواء الاكسجين والكلام ده مش احسن حاجه، بتقعد تتغير. القهوه بتقعد تتغير، لازم تتحفظ طبعا في او نيتروجين او حاجات حفظ عشان تفضل محافظه عن النكهات المتطايره اللي بتطلع من القهوه. لا ده احنا نرجع بقى زي ما انت بتقول، ده معمل، ده عايزه حرفيه، ده اللي احنا بنتكلم فيه ده كله. يعني بس مش قوي البوت اللي حلتها، اللي هي الخرطوشه حلت الموضوع، تقفلها وتحطها في الثلاجه وتشرب منها ايه، ولسه بنقدمها لغايه دلوقتي. طب ايه المميز فيها مثلا انت يعني غير الطعم والتجربه والكلام ده، ان انت دي اصح قهوه، القهوه بقى المختصه كمان المفلتره، ما دي مفلتره، بقول لك في فلترين، واحد فوق وواحد تحتها، ومعموله بايه بميه ايه مفلتره. هل في شوائب؟ زيرو شوائب، مفيش بن او حاجه تتعب الكلب. فدي الوحيده اللي ممكن تقدر تشربها على الريق الصبح وما تسبب لكش اي مشاكل في الكلى والكلام. طبعا على حسب طبعا حاله الشخص ذات نفسه، بس في المجمل يعني طبعا هي دي اللي فيها فعلا فوائد. مش هقول لك مضاده للاكسده والكانسر واللي فيها معادن والكلام ده. فوائد القهوه اللي هي دي القهوه المختصه اللي احنا حافظنا عليها وما حرقناش المكونات بتاعتها والمركبات اللي جواها والزيوت، وطحناها فريش وانت شربتها، فاستفدت بكل القيمه الغذائيه على طول، ما خسرتش حاجه ولا قعدت في الشحن والتخزين بتاعها بالشهور والسنين، وتعرضت للرطوبه قد ايه في البحر عقبال ما تجيلك. ده طبعا كل التجار بيبقى بيعملوا كلها مواد حافظه طبعا عشان تقدر تقعد معانا مده طويله، وعشان اول ما تفتح كيس تشم ريحه قهوه بس بعد كده خلاص. طيب احكي لي كده، احنا بما اننا النهارده مبدئيا بنتكلم على بيليس كوفي، فاحنا مش بنتكلم على كافيه. في فرق، حتى انا كنت بتكلم معاك في فرق ما بين انك تقول لي ده كافيه وان انا بيليس كوفي. ايه الفرق عشان برضو الناس تبقى فاهمه؟ الكافي شوب او الكافيه اللي احنا عارفينه هو عادي جدا يستخدم قهوه بتاعت براند تاني، يعني اي براند يقدر ياخده ويطحنه ويقدمه لك كمشروب عادي. حلو الكلام. لكن المقهى او اللي مثلا حد بيحمص ده مش مجرد كافي شوب. ليه؟ هو بيحمص، فهو بيعمل لك من القهوه اللي هو محمصها، وتقدر انت بقى يوفر لك ان انت تاخدها عبوات يعني تعملها في البيت، وحلوه وتحفه وكل حاجه ومزاجي حلو. انا معاك في البيت ومعاك في الشغل، انا مش مضطر اجي لك، لا انت بتديني حاجتك ونفس الماتيريال بتاعك، وبقول لك تعملها ازاي كمان، مش بسيبك كده وخلاص. محتاج كنك عشان تعملها، ما تزودش الميه لغايه هنا. طب انت بتحبها تقيله، هتزود كام جرام لغايه اما تظبط معاك، فانت تروح تجرب وترجع لي بعمل معاك الاكسبيرينس اللي حصلت معايا وانا في البيت لوحدي. انا مش بحمص وابيع واجيب حاجه مثلا مخصوصه او حاجه كذا او على مزاجك انت، لا ده انا كمان بعرفك ازاي لما تعملها تطلع شبه اللي عندي، وتقعد تحكي لي بقى. العميل بالنسبه لي ده صديق، يا تعالى بقى احكي لي ونقعد اكسبيرينس انت بتاخد منها عشان تقدر تعمل تبني عليها. ويجي تقول لي والله انا جربت ظبطت بقت واهم حاجه واهم حاجه كمان ان هو يعني برضو القهوه برضو في الاخر وفي الاول اذواق، فهو بيجرب ممكن تظبط معاه معلقتين بن على قد كده ميه، لكن الصح مثلا اللي هي معلقتين ونص، لكن هو مزاجه كده بيزود المراره شويه تحسها قويه اكتر. في ناس تانية تحب تقلل معلقه وربع مثلا. في التركي اغلب العملاء يعني احنا عاملين جروب على الفيسبوك وعلى الانستجرام كوميونتي، فبنا بنشير كوبايه القهوه وده جرب بقى الصبح وبعد الصبح. هل في مشروب دخل جديد في المنيو عندكم كان حد اللي عمله جه قال لكم ده حصل لما انا قلت لي كذا فانا عملت كذا بالغلط لقيتها تحفه فجربتوها عندكم لقيتها حاجه؟ بتحصل لغايه دلوقتي. عملاء في البيت بتعمل ايه مثلا هو احنا عندنا قهوه فرنساوي بالبندق، بندق قطع مش مكسبات طعم ولا اي حاجه، وفي عندنا قهوه دارك تشوكلت مطحون معاها دارك تشوكلت، يفضل ان هي تتعمل بالحليب. جالي عميل على فكره مش من بورسعيد كمان، احنا بنشحن لمحافظات تانية وبره مصر كمان، فقال لي جرب دي بقى، حط معلقه بندق ومعلقه بسيطه من التشوكلت وجرب بقى وقول لي. جربتها جامده جدا، ده قبل ما انا اجرب شوف ما جاتش على بالنا. اوف
انا بحب الاثنين، الشوكولاته والبندق. انت قلت لي تصدق، انت نورت لي فكره في دماغي، فانا هعملها وعملنا حاجات كده وزودتوها معاكم فالناس بقت بتيجي تجربها معاكم. نصها. وعادي ممكن عايزها بقى ايه الشوكليت باينه ولا خفيفه في الاخر فنزود ربع معلقه، عايزها ايه بين المتوازنه فنحط متساوي معلقه بندق ومعلقه ايه الشوكليت. شايف بقى تصنع الموضوع الكوبايه دوت بتاعتك. الموضوع دوت والتجارب مع العملاء والفيدباك اللي احنا بناخده منه اول لما اصلا بدانا البراند. اغلب مثلا الناس اللي هم جم زي ما بلال كان بيحكي بيعرفوا ايه الكولد برو، ايه القهوه المختصه، وايه اللي انتوا عاملينه ده، ويجرب ويدوق كده. وينفع انت تعدل، مش انت تقول لي تدخل تقول لي انا عايز قهوه، لا انت ممكن تعدل. تقول لي والله شيل لي الفوم، زود لي بن، يعني قسم لي دي على دي. الاكسبيرينس نفسها انت بتدخل جواها، ما بتبقاش تبقى حته منها يعني. نقدر نكستمايز. انت كمان استاذ احمد بيحب الفوم زياده، يحب اللبن زياده، قلل لي القهوه، خفف لي القهوه، عايز اللبن اتقل، مش عارف ايه. بيجي لنا بناخد وندي معاه، بنصنع له الكوبايه بتاعته اللي هو خلاص ده دي كوبايته. ودي احلى حاجه. احكي لي بقى عن اكتر حاجه او اكتر موقف حصل، حد داخل بيقول لك حاجه اسم صريح، انا النهارده بقول لك مثلا عايز هوت شوكليت بس انا عايزه ساقعين، حاجه شبه دي. هل حد كان بيجي لكم بيطلب طلبات اسمها اساسا اللي هو بيقوله عكس اللي هو نفسه عايزه؟ وما نجحش معاه اي مكان تاني خالص، وما عادش بيشرب في كافي شوبس موجوده في بورسعيد عشان ما حدش فاهم، مش فاهم دماغه، وما بيعملوش اللي هو عايزه. طب بص يعني شايف انت القصه اللي هحكيها دلوقتي جامده قوي. ليه بقى؟ بنركز هنا على الضيافه، مش هضحك عليه، مش هقلس على الزبون ده جاي لي. لما هو قال لي حاجه غلط عادي، انا مش لازم ابين له انك عبيط، لا انا حبيبي انت مش فاهم حاجه لانك مش دي مش بتاعتك، فانا بفهمك الصح زي ما انا هاجي لك في مكانك فهتفهمني الصح، فانا بتعامل معاك ان انت في بيتك، فتعالى يا حبيبي نتكلم مع بعض. ده ضيف عندي كانه فعلا هو في بيتي فعلا سيرفيس. وعادي ممكن نطلع مشروب ما توجد، يعني ما توجدش، يعني هو اللي عملوا المشروبات الستاندرد العالميه ديت، يعني عادي ممكن نخرج بره القاعده. عادي. طب عمل ايه بقى اللي دخل لكم مثلا؟ كان عايز كابتشينو من غير فوم. طبعا الكابتشينو معروف ان هو كابتشينو فوم. هو كابتشينو فوم وبعد كده نشوف تحت ايه. صح. طب عملتها له ازاي دي؟ عادي، انت عارف الاساسيات فبتقدر تطلع المشروب مظبوط. ليه؟ ازاي؟ انا متحكم في كميه القهوه اللي موجوده في الكابتشينو. عباره عن ايه؟ ان انت بوصفه لك كده كأنه شخصيه، انت راجل بتحب القهوه تبقى متساويه، تكاد تكون متساويه مع الحليب، وبتحب الفوم كتير. فانا دلوقتي هاخد دبل شوت قهوه قويه، نفس الدرجه او المقدار الحليب اللي المفروض يكون في الكوبايه بتاعه الكابتشينو اللي متعارف عليها، وانا بفوم اللي بعمل الستيمنج او بعمل تبخير للحليب، هراعي ان انا ايه مش هزود له الفوم زي الايه السمك بتاع الكابتشينو في نفس سايز الكوبايه. فاحنا حافظنا ثبتنا معيارين ولعبنا في التاني. فبالتالي طلعت منتج يعني جديد، ولكن هو مش جديد، هو نفس المنتج ولكن بتفاصيل مختلفة بس. بالظبط. فهو ما هو على فكرة عنده حق، هو عايز قهوة متساوية مع الحليب بس مش عايز الفوم. فمش قادر يقول لك مثلا ايه، ما ينفعش اقول لك ايه مثلا هو برضو مش كل الناس هتعرف يقول لك مثلا عايز لاتيه بس بفوم كتير، ما هو ما بقاش لاتيه. طب دلوقتي مثلا اللاتيه بياخد ده يعني غير السبيشاليتي كوفي، يقول لك اللاتيه سنجل شوت عشان القهوة اقل من اللبن، يعني مقدار اللبن اكتر من ايه من القهوة. طب انا عايز بقى مقدار القهوة متساوي مع اللبن ومش عايز الفوق. انت جاي تحلم هنا، جاي تحقق احلامك هنا وحققتها له. انسى ان هو حد هيروح لحد تاني يقدر يعملها، هيقول له حضرتك انت مش فاهم، انت مش عارف ايه، لا هو ده ما بيتعملش كده وهعمله لك غير اللي انت عايزه. انتوا كده وصلتوا لمرحله ان انتوا بتتكلموا على السيرفيس وعلى زي شغل بقى الكاستمر سيرفيس، بس انتوا السيرفيس بقى والكلام ده ازاي وصلتوا لمرحله ان انتوا شخصيا والتيم اللي معاكم يوصل للعميل وانه يتكلم مع العميل بالطريقه دي؟ ما هو مش اي حد برضه نفسيا يستحمل الكلام اللي كده، يعني مش اي حد يقدر ان هو يتاقلم على انه لما يسمع حاجه مش منطقيه عليه يقدر يستوعبها. عملته ازاي؟ التريننج لازم تدريب كويس، لازم تبقى بتطور نفسك على طول في القهوة وابديتد على طول بكل الأخبار والحاجات اللي بتحصل في عالم القهوة حواليك في الدنيا في العالم كله. ممكن حد في بلد تانية اخترع حاجة تانية خالص. في البراند برضو المنتاليتي بتاعتنا والفاليوز بتاعت الشركة أصلا ذات نفسها كاستمر سنترستي اللي هي مركزية العميل، بيبتدي عنده وبينتهي عنده.
هو بحيث مين إن اهم حد؟ لأ هو طبعًا، إنه طبعًا هو أنت أصلًا بتشتغل عشانه، فبالتالي لو هو أنت ما اهتمتش بطلباته والكلام ما اديتلوش اللي هو عايزه خلاص، ما هو يعني عايزك أنت في إيه؟ هيجي عارف لك برضه تاني. عارف برضه هي communication skills برضه ما بين الباريستا والعميل برضه، فالعلاقة إحنا ضبطناها، فالباريستا مبسوط والعميل مبسوط. بالطريقه الصح. هو كمان بيقول لك هنعدل في اللي المفروض نعدل فيه صح عشان ما نبوظش حاجه تانية. وبعدين خلّينا برضه نقول إحنا كمصريين بنحب نجرّب. فأنا النهارده لمّا أدخل عندك ايه قُلت المشكله؟ لك أنا عايز كذا، فكذا ده تجربتي ليه هتبقى عندك، فأنا باتبسط وعايز أقول لك أنا بارتبط عاطفيًا بالمكان اللي أنا جرّبت فيه حاجة أنا عاملها لأول بايدك. عاملها بإيدي ولأول مرّة وعجبتني. عارف أقول لك أنا ممكن حاجة تطلع لا مؤاخذة يعني عك، أمّا أنا راجل عكّاك، بس أنت خلّيتني مبسوط. جرّبتها، أنا مزاجي حلو. ايوه. أقول لك على حاجة مش هاشرب غير العك ده بعد كده، اه. أنا باحب العك ده. فأنا لمّا آجي أبقى باتكلّم مع صحابي أنا عملت كذا، كذا، فاصحابي يتريقوا عليّا فيقولوا لي: "إيه يا عم العك ده؟" طَب أقول لكم على حاجة، تعالوا معايا، فاخدهم معايا نروح هناك يقول له المشروب بتاعي، فيعمل لي العك. المشروب بتاعك، آه، المشروب بتاع مستر احمد آه. خلاص بقى لمّا معروف. يشوفوا إن أنا بيتعمل لي في مكاني العك ده، يا عم هو مزاجه كده، أنت مش هتشربه على مزاجك، فتلاقي الناس بتحترمك، فده يخلّي عندي تجربة إن أنا حابب إن أنا أبقى معاك على طول. ده بالضبط. مكانك، ده انت كمان إحنا بتصنع وكمان المشروب بتاعك. وكمان إحنا في الباريستا عندنا والفريق عندنا وإحنا ذات نفسنا العُملا اللي عندنا كل شوية بنغيّر لهم، مثلًا مستر أيمن بييجي مثلًا بيشرب Spanish latte، لأ المرّة الجاية ممكن Spanish caramel، موكا Spanish مثلًا، cortado تيجي نجرّب الcortado سواء بقى إيه، يعني هنشرب مثلًا drink hot أو drink ice، لأ بس في جديد وفي إيه experience في التذوُّق أو في المشروب ذات نفسه يعني، كل مرّة مختلفة، لازم نجدد، مش كل مرّة نفس الdrink، مرّتين لكن يالّا بقى إيه نجدد ونخش إيه experience في جديدة. مشروبات للصيف بتتشال ما عادتش تبقى موجودة حتى لو حلوة، يجي الشتا مشروبات تيجي تدخل، ومشروبات في الصيف تتشال، وكل سيزون بنغير، فانت تدخل كل سيزون تلاقي حاجات جديدة. طيب أنا برضه خدت بالي لمّا أنا دخلت عندكم يمكن هيتعرض على الشاشة دلوقتي أستاذ أيمن هيعرضها لنا، الأجواء بتاعة المكان مختلفة، أنا مش بس داخل المكان فهاشرب وخلاص، لأ أنا نفسي هارتاح وأنا داخل، حلو. هادخل أقعد في المكان الإضاءة مريحة، هاسمع music لطيفة، قاعدة مع صحابي، شايف إن أنا ممكن أعمل زي meeting كده صغير في قعدة رايقة، ممكن لو عايز أذاكر حاجة وأنا قاعد متمزج بالحاجة اللي موجودة وباشرب المشروب بتاعي، عندي مشوار، عندي meeting لسه قدامه شوية، هادخل أقعد عندكم. أنا حاسس إن الدنيا عندكم فيها راحة شوية، مش بس إن أنا بقى باشرب، فالحتة دي عملتوها إزاي برضه؟ احنا كنا بنعاني برضو من الاماكن مفيش برايفسي، مفيش خصوصيه، تبقى يعني وانت بتبقى مثلا محتاج ان انت تفصل. يعني الكوفي شوب بالنسبه لنا كان ازاي ان احنا نعمل بيئه الناس انت تدخل. يعني احنا عندنا مشاكل في الحياه ومتاعب، والحياه كلها مشقه يعني، فاحنا كنا عايزين نبقى احنا الوقت الصغير اللي انت تشحن فيه. فما يبقاش زي الكافيه اللي كل الناس قاعدة جنب بعض وأنا قاعد جنب اللي جنبي، في حاجة عماد. بالظبط. بالظبط. لا عندك خصوصيه، عايز تتكلم مع حد تخلص حاجه على طول، الميوزك مش هتتغير، مش تلاقي مره واحده اغاني شعبي، مع احترامي الاغاني الشعبي يعني مش قصدي حاجه، بس اللي هو مش هتلاقي ده حاجات مش مود الناس اللي بتيجي لنا. كل يوم نفس المود نفس الريتم. فانت لما حد يسمع مثلا في التليفون وانت بتتكلم جوه ده حصل، هو انت في بيليز دي حصل. عرفت منين؟ عرف من الايه، الباك جراوند ميوزك اللي احنا بنشغلها. بُص، أنت اتكلمت معايا عن حاجة اسمها الموجات بتاعة القهوة، وإحنا في الموجة الكام، وكان في موجات إيه يعني إيه الموجة، وإحنا في الموجة الكام، وبنعمل إيه دلوقتي؟ احنا دلوقتي يعتبر في الموجة الخامسة. ياه! بقى لنا 4 موجات قبل كده، إحنا في اه. الخامسة، أنا اتأخرت أوي. أيوة. القهوة ابتدت بيسموها موجات للقهوة، تغيرات في مجال القهوة عامة. أول موجة دي كانت في القرن العشرين، كان القهوة بالنسبة للناس كوموديتي، منتج بشربه عشان أفوق وخلاص، استهلاكي بحت يعني، ولا أزيد ولا أقل. دي أول موجة. تاني موجة ابتدت الاكسبيرينس، اللي هي التجربة، اللي هي بقى إيه، كوستا، ستاربكس، البراندات دي اللي ابتدت الويف دي. لما راحوا بقى من امريكا لايطاليا، راحوا بيشوفوا الايطاليان بيعملوا القهوه ايه ولا كده، بتاع ستاربكس لما راح ايطاليا بيقول له ده في شو بيحصل، مش بيعمل قهوه، ده الراجل مش عارف بيكبس بعد ما يطحن، وبعد كده بيحطها في آلة كده، بعد كده بينزل بيبخر الحليب، وبعد كده بيقعد ينزل عليه مش عارف ايه، والناس واقفة عبار اكنها ايه،
ده مسرح ودول شغل تاني. المتفرجين وقاعدين بنتفرج على فيلم لصناعه الكوبايه اللي انا هشربها. فاحنا عايزين الاكسبيرينس دي فين؟ في امريكا. خد بالك بقى ماكينه الاسبريسو بقى مش زي ما انت شايفها دلوقتي، لا دي كانت تحفه فنيه، كانت كبيره قد كده، انتيكا بقى حاجه كده وكلها نيكل وبتلمع وحاجه يعني تقف تتفرج عليها شبه المكوك الفضائي كده فعليا. في امريكا كان الموضوع ايه؟ امريكان كوفي مثلا او الماشين اللي هي بتاعت اللي انت بتشوفها في الافلام بتاعت الضباط كده، بتقعد تنزل تحط فيها البن كده وتقعد تنزل الميه وتنزل لك في ابريق كده وتقعد انت تصب وتشرب. ابتدت ايه دي الموجه الثانيه الاكسبيرينس واللي انطلقها وبقى ابدع فيها كوستا وستاربكس. بعد كده نيجي للموجه الثالثه، كانت عباره عن ايه؟ ابتدينا ان احنا نشوف فوق الاكسبيرينس القهوه المختص، ان احنا نقدر في جوده معينه من القهوه نقدر نطلع منها اطعمه وطعم تاني وايحاءات، مش مجرد ايه انا هشربها عشان افوق، لا ده في ده انا بدوق، وده في في حمضيه، في مراره، في سكريه، في ايه والبن ده مختلف عن ده الكوبايه دي مختلفه عن دي. طب وبدأت جرب بقى طريقه ايه؟ التحضير ديت، طب جرب طريقه التحضير ديت. مش بشربها واجري، خلاص لا بعد بستمتع وبتذوق فوق ان انا اشربها كايه كافيين، ان انا فوق واجري. هنا بقى ايه ظهرت مسابقات الباريستا، تحضير الباريستات ومنافسه ليهم محليا وعالميا للقهوه بادوات مختلفه، مسابقه للقهوه التركي، مسابقه للايروبريس مثلا لاداه الايروبريس. انت تعرف ان الكنكه بيحصل عليها مسابقات اسمها ابريق كومبيتيشن، وبتتعمل على السبرتايه، والسبرتايه لغايه دلوقتي بتتصنع في ايطاليا، براندات بتصنع السبرتايه لغايه 2025. الموجه الرابعه بقى التكنولوجي، بدات التكنولوجي تدخل على القهوه، بمعنى بقى في دلوقتي في الموازين، الميزان بتاع زي ميزان الذهب كده، في ميزان للقهوه بتايمر. ده اللي احنا شفناه في التحضير، الحاجه اللي احنا كنا موجود مظبوط. وابتدى يدخل التكنولوجي فين؟ في التحميص، ان انا اثبت البروفايل ده، انا حمصت على الايه التحميصه دي فعايز اكررها، بقى الكمبيوتر بيعمل زي كود للتحميصه دي، فانا اقول له ايه؟ هات لي التحميصه بتاعت احمد، فيدهاني زي العربيه ده البريسيت بتاع احمد. طب انا عايز بقى، انا مش بحب التحميصه بتاعته، بحبها متظبطه مش عارف ايه بدون دخول في تفاصيل، اقول له ايه؟ عايز تحميصه بلال، خلاص ثبت البروفايل بتاع الايه التحميص. فالتكنولوجيا بدات تدخل جامد ايه في الموجه الرابعه للقهوه، بدا ايه الموضوع يتغير. نيجي للموجه الخامسه. ايه الموجه الخامسه دي؟ ابتدت تاخد بقى من الموجات اللي فاتت الاكسبيرينس، وتاخد من السبيشاليتي مع حاجه بقى الستوري تيلينج. بتاخد مش مجرد كوبايه، انت بتاخد الفنجان اللي انت اخده ده وراه قصه، تعرف المزارع واسمه ايه والمنطقه اللي هو فيها، والمزرعه على ارتفاع كام فوق سطح البحر، وتشوف المزارع وموجود معاك صورته، وتقدر كمان تكلمه تعمل له شاتنج او كده عن طريق النت، وتقدر كمان تدي له تيبس في دلوقتي ابلكيشنز والله تدي للمزارع اللي عمل الكافي دي تيبس. تسلم ايدك يا شيخ. معلش نشجع المزارعين والاستدامه ان هم يفضلوا متمسكين بالمهنه بتاعتهم زي الزراعه وكده، وينتجوا لنا قهوه وما يسيبوش المجال ده، عشان هم كانوا بيعانوا ان محدش كان بيدي لهم ايه اجر مناسب على البروسيس اللي هم بيتعبوا فيه عشان يطلعوا الايه المحاصيل. طب مين اللي يدي للناس دي؟ يعني هل ممكن يكونوا ناس من اللي بيحبوا يعملوا الحاجات في البيت، ولا احكي لي عن الناس اللي في البيت الاول. في ناس في البيت بروفيشنال اسمهم هوم بروورز او هوم بروفيشنال بروورز، دول قاعدين في البيت المعمل بتاعهم بيجربوا وبيشتروا معدات غاليه جدا عشان يبيعوا لمين؟ ما بيبيعوش عشان مزاجهم. لمزاجهم يعني بيه اشتري حاجات كافيه بيشتغل بيها كورنر بقى كامل اسمها يعني بيبقى ماكينه، في ماكينه تجاريه وفي ماكينه للمنزل، في النص هوم بروفيشنال، ماكينه قويه بتطلع اداء جبار وتقدر تتحكم في التكنولوجي فيها اكتر، بس في البيت عادي يعني حجمها بيكون صغير ب 3-4,000 جنيه يعني. لا اكتر بكتير، بتوصل يعني؟ لا بتوصل لنص مليون عادي. وزو في سبيشال اديشنز ده عشان انا اشرب القهوه لوحدي. هم خلاص دي بالنسبه لهم زي الصيد هوايه، فبيقعد يجرب بقى وعايز يعلل وبيجيب طبعا انواع معينه من القهوه بقى مختلفه وقاعد بقى في المعمل بتاعه يعمل بقى القهوه كل مره يجرب حاجه مختلفه ويعيش. عايز اقول لك بقى ان دول يعني الناس ديت كانوا موجودين
في بورسعيد كميه كبيره. اول لما احنا فتحنا استقبلونا استقبال الفاتحين. اخيرا أخيراً في حد. قهوه مختصه بجد في بورسعيد ويتكلم معانا وننزل بقى بيشارك بقى نفس الشغف، بيشارك نفس الشغف، ويبعت لنا بقى على الجروب. انا جربت بص ال الريشيو بتاع الاسبريسو والقهوه النهارده عملت فيه ايه، فطلع لي ايحاءات ايه عامله ازاي. جربت حاجه قمت عاكس الوقت مع الوزن بتاع الجرامات بتاعه القهوه، طلعت لي شوت مش عارف خرافي. ما احنا برضه فاتحين قدام حديقه فريال، بيكون نفسه برضه ما يقدرش يشرب قهوه في البيت وتكون حلوه، يعني مثلا ياخد القهوه يروح حديقه فريال، يطلع على الممشى السياحي يتمشى شويه بالقهوه بتاعته، يقعد شويه بره ويغير جو ويشاركنا كده. بقى والله البرازيلي ده كان مش عارف ايه. انا جربت الكولومبي مع الحليب فبقى احلى من اللي هو كشوت لوحده. جربت البرازيلي كشوت قوي جدا، مع الحليب مش احسن حاجه. انا بقى بمناسبه ان انت بتتكلم ان انت قدام جنينه فريال بقى وفي بورسعيد ومكان حواليك بقى جنينه وممشى وحاجات زي كده، انا النهارده اعتبر ان انا داخل بعد يوم شاق ونفسي في طعم القهوه، بس انا عايز انام، يعني انا هشربها وانام، فتعمل معايا ايه بقى؟ عادي، في قهوة اسمها ديكاف كافي. دي قهوة منزوعة الكافيين، دي كافينيتد كافي، قهوة عادي وتشربها وتنام. بس لما تجيلي بقى الكافي شوب المرة الجاية بقى نشوف. ايوه قهوه وانام ازاي يعني؟ ده اتصال. هنشوف بقى في الكافي شوب. ماشي. عموما يا جماعة واضح كده ان في اسرار ودهاليز هو مخبيها للمرة الجاية، لان في حاجات كتير قوي انا مش عارفها، حتى المشروبات بقيتها. ده هو النهاردة خدني للقهوة وخلانا غرزنا في القهوة ولقينا المواضيع كتير قوي في القهوة، وعنده مشروبات تانية بس هو مخبيها للحبايب. تقريبا احنا الحبايب بس لما نروح له هناك. فاستنونا بقى المرة الجاية مع بيلس كوفي لما ندخل بقى في المكان ونقعد نصور جوه معاهم ونتكلم في كل حاجة. النهاردة كانت حلقة أولى، حاجة يعني زي ما بيقولوا كده هي speciality، يعني الحاجة مخصوصة، حلقة مخصوصة فيها كلام كتير، مش زي أي حد بيطحن شوية بن وخلاص. هو بيتكلم عن تفاصيل يمكن مش كل الناس تعرفها، ويمكن بعد الحلقة دي ناس كتير تحب إنها تجرب التجربة دي، تشوف الحاجات اللي هي عمرها ما كانت مجربها، وإحنا بنحب الفضول بصراحة يعني. عموما اعمل اشتراك في القناة واعمل لايك وشير للحلقة عشان كل أصحابك كيفة القهوة يشوفوا بيلس كوفي. والايام الجايه ان شاء الله هنعلن لكم عن الميعاد بتاع الحلقه الجايه. سلام.